الشخير عند الأطفال شيء مش طبيعي، ما لازم نتحمل شخير الأطفال أبدا. الشخير بيحصل عند تضيق بمجرى الهواء عند الطفل، بيؤدي لإصدار صوت عندما يضرب مجرى الهواء ببعضه أثناء النوم. عادة الطفل لازم ينام بدون ما يطلع أي صوت من نفسه. والطفل عنده ميزة خاصة بالنوم غير الكبار، هي أنه الطفل بيتنفس دايما من أنفه. نحن عادة بنخلق بنتنفس من أنفنا، ومع العمر لما نكبر نتعلم نتنفس من الفم. الطفل الرضيع طبيعي انه يكون الطفل يعني غالق فمه وهو نايم، لازم حتى لو فاتح فمه ما يتنفس منه، دايما بيجرب ياخذ نفس من الأنف. مشان هيك نحن بنولي اهتمام كثير عندما الطفل يشخر، لأنه إذا في عنده أي انسداد بمجرى الهواء بصير عندنا انقطاع بالنفس أثناء النوم، وهالانقطاع بيؤدي لمشاكل صحية كثير مهمة ما بنعرفها بوقتها، لأنه بتاخذ وقت لتبين عند الطفل، منها مشاكل النمو، مشاكل التركيز، النمو العقلي، الراحة، بتسبب مرات قلق عند الطفل.